إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل. منذ آلاف السنين لطالما كان الكلاب رفقاء مخلصين للإنسان، وفي الوقت الحاضر لا يستطيع أغلبنا ببساطة أن يتخيل حياته بدونها. جنبا إلى جنب مع القطط، الكلاب هي أكثر الحيوانات التي تصاحب الإنسان شيوعا. تعد سلالات الكلاب مختلفة تماما عن بعضها البعض أيضا، وهناك الكثير منها، عدة مئات في الواقع. يعمل المربون يوميا في جميع أنحاء العالم على ابتكار سلالات جديدة وغير عادية من الكلاب. هل تعلم أن بعض السلالات أكثر انتشارا من غيرها، وأن هناك سلالات معينة تعد نادرة؟ إليكم أندر 10 سلالات من الكلاب في العالم. ميرل بيتبول. إذا أوقفك شخص ما فجأة في الشارع وسألك عن الكلب الأكثر خطورة، فسوف تجيب دون تردد بيتبول. حقا لا يتمتع هذا الكلب بسمعة طيبة بسبب طبيعته المعقدة. في الماضي تم تدريبه من أجل قتال الكلاب، مما يعني أنه يميل للعدوانية أكثر من سلالات الكلاب الأخرى. ومع ذلك فإن الانضباط الصارم مع التدرب المنظم يجعل من هذه الكلاب رفقاء موثوقين وودودين ومخلصين. لفترة طويلة في بلدان مختلفة من العالم تم حظر تربية هذه الكلاب، لذا فهي نادرة جدا. لكن بعض أنواع هذا الكلب تعد أكثر ندرة من غيرها، وذلك بسبب الاختلاف في لونها. ميرل هو نوع نادر للغاية نظرا لأن لون شعره غير متسق. يبدو الكلب وكأنه تم رشه بلون غامق لمنحه بقعا. على الرغم من حقيقة أن ميرل البيتبول يبدو مثيرا للإعجاب بشكل لا يصدق، إلا أن المدربين ليسوا في عجلة من أمرهم لزيادة عدده. علاوة على ذلك، في بعض الدوائر المهنية تعد هذه الكلاب محظورة. تبدأ عملية التصبغ لدى هذا الكلب في مرحلة الجنين، في نفس الوقت الذي يتشكل فيه الجهاز العصبي. ميرل هو في الواقع عيب وراثي يحدث في شعر الكلب في مرحلة معينة من تطور الجنين. يؤثر هذا الأمر على الحيوان ككل، لذا فإن هذه الكلاب دائما ما تعاني من مشاكل عصبية. كاتالبورون. يتضح المظهر غير العادي للكلب بمجرد رؤيته. في البداية يبدو أن هناك شيئا غريبا بشأن مظهره، ثم عند الفحص الدقيق تدرك أن الكلب لديه أنفان بدلا من واحدة. لا تقلق، فكلاب كاتالبورون ليست ضحايا لإساءة معاملة الحيوانات، وإنما لقد ولدت على هذا النحو. إن كل الكلاب من هذا النوع ذات أنف مشقوق. علاوة على ذلك تعد هذه الصفة أكثر وضوحا في بعض الكلاب، بينما ليست ملحوظة في البعض الآخر. ثمة اسم آخر لهذه السلالة هو الصياد التركي، مما يعني أن هذا كلب صيد، وبالتالي فإنه يتمتع بغرائز صيد وبحاسة شم قوية، ويتميز بقدرته على التدرب بشكل مكثف. على الرغم من أن هذه الكلاب تتشابه بشكل واضح للغاية مع كلاب الصيد الأخرى، إلا أنه لم يتم الاعتراف بهذه السلالة من قبل بمنظمة الكلاب العالمية. هذا هو السبب في وجود عدد قليل جدا من المربين، لذا فإن هذه السلالة تعد نادرة. الكلب المكسيكي الأصلع. إن اسم هذا الكلب الحقيقي هو الذي تراه على الشاشة الآن، ولكن سنستخدم اسما أكثر بساطة وهو تشولو. يعد هذا الكلب هو أحد أقدم سلالات الكلاب في العالم. وفقا لبعض المصادر فهو أيضا الأندر على وجه الأرض. تم تربية الكلاب المكسيكية الصلعاء في الألفية الخامسة أو الثالثة قبل الميلاد، وتتميز بتاريخ لا يصدق. يعتقد السكان الأصليون أن تشولو كان الممثل الأرضي لإله الأستك للعواصف والموت. كان هناك معتقد أن الكلاب من المفترض أن تصطحب أرواح الموتى إلى الآخرة. على الرغم من تاريخها القديم، إلا أن سلالة الكلاب تلك غير منتشرة في العالم لأسباب غير معروفة حتى الآن. بيرغاماسكا شيبرد. عندما تنظر إلى هذا الكلب قد تعتقد أنه لا يوجد كلب أمامك، وإنما كومة ضخمة من الصوف.
إلا أن الكلب موجود بالفعل في مكان ما. الموطن الأصلي لهذه الكلاب هو مقاطعة بيرغامو بإيطاليا. كما قد تتخيل، تم تسمية الكلب على اسم المكان الذي تم تربيته فيه. قد تبدو حقيقة أن هذه الكلاب قد تم تربيتها في بلد حار هو أمر غريب جدا، ولكن في الواقع يتعايش هذا الكلب مع الطقس الحار بشكل مدهش، لكنه يستمتع بالمطر ودرجات الحرارة المنخفضة بشكل أفضل. في الواقع لا يخشى هذا الكلب من أي طقس. تم تربية هذا الكلب لمساعدة الناس على رعاية الأغنام، لذا فليس من قبيل الصدفة أن يبدو وكأنه كومة من الصوف المتشابك. إن هذه الطبقة السميكة من الصوف لا تساعد الكلب على التكيف مع جميع الظروف الجوية فحسب، بل تحميه أيضا من أسنان الذئاب. لا يصلح هذا الكلب للعيش في المنازل، وعادة ما تتم تربيته حصرا ككلب للرعي. الماستيف التبتي. والآن مع كلب آخر يعد قديما للغاية. تم ذكره لأول مرة في وثائق من أواخر العصور القديمة بين القرنين الثالث والرابع قبل الميلاد. تقوم هذه الكلاب الضخمة بحماية الرهبان التبتيين ومساعدة البدو في جبال الهيمالايا. كان من المعروف أن هذه الكلاب هم أسلاف جميع كلاب الراعي والماستيف، لكن لا يوجد سبب لتصديق هذا في الوقت الحاضر. يمكن أن يتراوح وزن الكلب البالغ من هذا النوع من 60 إلى 80 كيلوغرام، ويتراوح ارتفاعه من 60 إلى 77 سنتيمتر. للعناية بهذا العملاق يجب أن يكون لديك منزل خاص بك مع فناء خلفي واسع. أما عن هذا الشعر الكثيف فإنه يجعل من الصعب على هذه الكلاب أن تتحمل المناخ الحار والرطب بسهولة، وبالتالي فلا يمكن لأي شخص التعامل مع هذا الكلب. تاي ريدجباك. من المثير للاهتمام أن الكلاب الأكثر غرابة وندرة هم الأقدم على الإطلاق. يبدو الأمر كما لو أن الجميع قد انجرفوا كثيرا في تربية الكلاب، حتى إنهم قد بدأوا تدريجيا في نسيان السلالات القديمة. تشير الدراسات إلى أن تاي ريدجباك يشبه الدينغو إلى حد بعيد، مما يعني أنهما من نفس الفصيلة على الأرجح. بالمناسبة، يعتقد العلماء أنها اليوم واحدة من أكثر السلالات نقاوة وتميزا. لا يزال العلماء يتجادلون حول مكان تربية هذا الكلب، ولكن لفترة طويلة اقتصر تواجده على تايلاندا وفيتنام وكمبوديا وإندونيسيا. في العصور القديمة كانت هذه المناطق معزولة للغاية بسبب نظام الانتقال السيء. أدى هذا الوضع برمته إلى حماية تاي ريدجباك من التهجين مع السلالات الأخرى. على الرغم من أنه للسلالة أصول قديمة، إلا أن تسجيلها من قبل منظمة الكلاب العالمية قد تم في عام 1993، ولهذا السبب كان تواجدها محدودا. بيسنجي. بدأ تاريخ هذا النوع في وسط أفريقيا منذ أكثر من 5000 عام. تتمتع كلاب بيسنجي بالعديد من المميزات الفريدة التي تجعل من المستحيل الخلط بينها وبين الكلاب الأخرى. أولا، لا يستطيعون النباح. في الواقع لا يمكن لهذا الكلب أن ينبح على الأقل بالمعنى التقليدي للكلمة. بدلا من النباح يصدر بيسنجي أصواتا شبيهة بالضحك، ولكن لا يمكنك سماعها إلا عندما يكون الكلب متحمسا. ثانيا، عندما يضم الكلب أذنيه معا تظهر تجاعيد مضحكة على جبهته تماما مثل الإنسان. والميزة الأخرى هي ذلك الذيل الملتف بإحكام. قد يبدو هذا مفاجئا، ولكن كلاب بيسنجي ليس لها رائحة كريهة مثل كل الكلاب الأخرى في وقت ما بعد الاستحمام. غالبا ما يمكنك رؤية هذا الكلب يغسل نفسه كما تفعل القطط، ويعد شعر هذا الكلب محميا ضد الحساسية. من الجدير بالذكر أن صغار هذا النوع من الكلاب معدودون للغاية، حيث تلد الأنثى 4 إلى 5 كلاب فقط. يمكن أن تلد سلالات الكلاب الأخرى ما يصل إلى 15 جروا في المرة الواحدة. ربما يكون هذا هو سبب ندرتها. أزواج.
علينا تحذيرك. إذا رأيت كلب أزواك فمن المحتمل أن تشعر بالحاجة الماسة لإطعامه، لأن نحافته غير الطبيعية ليست عرضية. الحقيقة هي أن هذا الكلب ينتمي إلى عائلة كلاب الصيد. لقد تم تربيته في مالي، وهي دولة ذات مناخ حار جدا تحتل الصحراء الكبرى جزءا كبيرا منها، لذا فمن المنطقي تماما أن تكون للكلاب في هذه المنطقة شكلا متفردا. فهكذا يبدو كلب الأزواك. ليس لديه أنسجة دهنية زائدة على جسمه، وعضلاته جافة ومسطحة، وجلده رقيق يحتوي على عدد كبير من الأوعية الدموية. كل هذه الصفات مقرونة بأطراف طويلة وظهر قصير تسمح للكلب بأن يكون سريعا للغاية. الأزواج قادر على مطاردة فريسته لفترة طويلة حتى في درجات الحرارة المرتفعة. إن الكلاب من هذا النوع ليست اجتماعية للغاية، ولا يمكنها العيش في شقة، وتحتاج إلى نشاط بدني منظم. لهذا السبب لا نرى تلك الكلاب كثيرا. يهتم المربون المحترفون بشكل أساسي بتربيتها. كاتاهولا لابورد. لا توجد معلومات تقريبا حول كيفية ظهور سلالة الكلاب المذهلة هذه. لا يزال الخبراء يتناقشون. يعتقد البعض إنها ظهرت عندما تم تهجين كلاب الهنود الأصليين مع الذئاب الحمراء والكلاب التي جلبها الإسبان إلى العالم الجديد. ينكر آخرون وجود دم الذئاب في جينات هذه الكلاب. لا يزال البعض الآخر على يقين أن كلب كاتاهولا هو هجين بين الذئب وكلب الراعي الفرنسي. على أي حال، إن الموطن الأصلي للكلب هو أمريكا الشمالية، حتى إن حكومات لويزيانا أعلنته الرمز الرسمي للولاية. في الأصل تم تربية هذا الكلب لصيد الحيوانات ذات الفراء والحيوانات الكبيرة مثل الأيائل والخنازير والدببة. من المثير للاهتمام أنه يكاد يكون من المستحيل العثور على هذا النوع من الكلاب خارج الولايات المتحدة. توجد بعض الأماكن المختصة في تربيته في دولتين أوروبيتين فقط. بيدلينغتون تيرير. إن الموطن الأصلي لآخر كلب في قائمتنا هو المملكة المتحدة. تم تسجيله لأول مرة منذ حوالي 200 عام، على الرغم من أن السلالة كانت تعرف في ذلك الوقت باسم روثبي تيرير. كانت تربيته تتم على حدود إنجلترا واسكتلندا، حيث كان يستخدم غالبا للصيد في القرن ال19. ازدادت شعبية هذه الكلاب عندما اكتسبت مظهرها المتفرد. في مرحلة ما بدأ الخلاف بين المربين. حاول البعض الحفاظ على صفات الصيد لدى السلالة، بينما أراد البعض الآخر تربيتها بحيث تكون ذات طبيعة مرنة لينة حتى يكون من الممكن تبنيها كحيوانات أليفة. لا يمكن أن نقول من الذي ربح هذه المعركة، ولكن يعد بيدلينغتون تيرير اليوم واحدا من أغلى سلالات الكلاب وأكثرها ندرة. إنه يتمتع بشعبية خاصة بين الأرستقراطيين. عندما تنظر إلى هذا الكلب المذهل ذو الشعر المجعد القصير، يبدو هذا الأمر منطقيا تماما. هذا كل شيء لليوم أيها الأصدقاء. من بين كل هذه الكلاب التي عرضناها في المقطع، أي منها لفت انتباهك أكثر من غيرها؟ اترك تعليقا. وإذا كنت من محبي الكلاب، ما هو نوع الكلاب المفضل لديك؟